الروتين للبشره والشعر، ايه اللي نستعمله قبل ايه وايه مع ايه، وده ينفع الصبح وده ينفع بالليل، طب انا استعمل البيبتايد الاول ولا الريتينول الاول، كل حاجه هنتكلم عليها النهارده. وكمان باخص دوت عشان انا عمري ما اتكلمت عليه ولا مره، ولما جربت ولقيت نتيجه منه انا هتكلم عليه النهارده. ده توم زي ما انتم شايفين، ده توم، بس هتكلم عليه انا بعمل ايه بالظبط دلوقتي والروتين اللي ماشي عليه، كل حاجه تعمليها على بشرتك تجيب لك النتيجه الصح. لو انت اول مره تشوفيني اعملي بقى لايك الفيديو واشتركي في القناه وفعلي الجرس عشان يوصلك اي فيديو جديد. اول حاجه بصحى من النوم كده بسم الله الرحمن الرحيم اخد توم على الريق. الثوم مفيد جدا جدا للبشره والشعر، مضاد للاكسده، مضاد للشيخوخه اللي ما يطلعكيش تجاعيد. تاني حاجه لو عندك اي التهابات في بشرتك او جسمك بيقلل الالتهابات، وبالذات الناس اللي عندهم اكزيما، او عندك التهابات في ظهرك زي الحبوب، او عندك حبوب في المؤخره ما بين الفخذين، بصي كل ده بيروح خلال 3 اسابيع لو انت بتاخدي كل يوم توم على الريق. ما بقدرش اندخها، بس خدوا بالكم خدوها على الريق لانها بعد كده بتعمل ريحه نفس وحشه. انت اصحي بدري، انا بصحى بدري قبل ما البيت كله يصحى، وابتدي اخد واحده بس اقطعها عشان اعرف ابلعها، ما حدش يبلعها سليمه كده، قطعيها 4 قطعيها 5. بصي دي انا بقطعها مثلا على 5، قبلها زي البرشام بالظبط اكنك بتاخدي برشام. تمام، الكيس ده صغير 15 30، بس روحي لسوق، ما تروحيش لاماكن كده سوبر ماركت غالي، عشان السوبر ماركت الغالي ب 50 جنيه، في السوق الشعبي كده هتلاقيه ب 15 20 25 حسب حجم الكيس. يعني الكيس الصغير ده عندي ب 15 جنيه. بيلمع الشعر، بيقضي على القشره بتاعه الشعر. طبعا القشره بتعمل التهابات، فطبعا الالتهابات في جسمك بتروح على طول. بيطول الشعر، بيقوي الشعر، بيدي لمعه حلوه جدا جدا للشعر. تاني حاجه انت هتلاقي مزايا كتير قوي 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 فيه، وعاجبني انه مضاد للاكسده. يعني بشرتك بتبقى فاتحه، بشرتك منوره، بشرتك ما بتغمقش، بشرتك ما بيحصلهاش اي اكسده، ودي حاجه طبيعيه من عند ربنا. بعد نص ساعه ابتدي اكل اي حاجه طبعا عشان ريحه النفس، بتبقى ريحه النفس وحشه قوي. خدوا بالكم من الحته دي، يعني خدي بالك، رشي كده معاكي سبراي، اغسلي اسنانك كويس، كلي اي حاجه بعديه، بس بعد نص ساعه عشان يبتدي الجسم يمتص كل الحاجات الحلوه اللي فيه ويبتدي يوزع. وعلى فكره لما بتطلعي ريحه عرق بتطلعي ريحه عرق حلوه. بغسل وشي بغسول طبعا ملطف ومرطب للبشره. طول ما احنا في فصل الشتاء نستعمل مرطبات وملطفه للبشره، لاننا ما بنشربش ميه كويس، ما بناخدش الغذاء الكافي لبشرتنا. بشرتنا محتاجه ترطيب، اذا كان بشره دهنيه بشره جافه، لازم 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 غسول يرطب البشره. فاحسن غسول بالنسبه لي انا بجيب غسول ميلانو فارم، ده غسول بالخيار وكمان بالالوفيرا. بصوا كميه ترطيب مش طبيعيه، بينظف الوش نظافه خطيره، زائد طبعا النعناع اللي فيه بيدي انتعاشه كده، بحب الانتعاشه الريحه دي. تاني في غسول تاني سكانسايد. سكانسايد ده انا بحبه جدا جدا جدا. ليه بقى؟ ممكن تحطيه ماسك لبشرتك، بينور بشرتك وبيشيل اي اثر اجهاد على البشره. ممكن تستعمليه ماسك وممكن تستعمليه غسول، والحبيبات اللي فيه الحبيبات فيه مش قويه او مش هتبوظ البشره. بنغسل وشنا، خلاص غسلنا وشنا تمام، احنا في فصل الشتاء. انا ما بتكلمش على الروتين ده تستعمليه في الصيف ابدا، الصيف ليه روتينه. اوكي، هنبتدي اول حاجه كده نستعمل فيتامين سي. انا كنت بستعمل فيتامين سي ده ولسه فيه على فكره، انا ما خلصتوش اهو. ده شكل الفيتامين سي بتاع نتا فيست اللي انا كنت بستعمله. استنوا اشيل بس الشعر عشان مبهدله الدنيا. ده اللي كنت بستعمله، مش فيتامين سي خالص. تمام، يعني انا اسفه، ده مش فيتامين سي خالص. انا كنت بستعمله كل حاجه، بينور البشره ويفتح البشره وبيلمع البشره وبيعمل كل حاجه جميله، انا بحبه جدا جدا. بس انا عايزه فيتامين سي. فيتامين سي انا كنت بستعمل نانو تري كمان، انا بحبه جدا جدا جدا، بس تقريبا بيختفي من الاسواق، يعني ناس بتخلصه على طول، وحتى على الموقع برضو سولد اوت طول الوقت. فانا خلاص بقى انا عايزه فيتامين سي قدامي. فالحمد لله الحمد لله انا اتكلمت على الشركه دي، شركه بولنديه بقالها في السوق الاوروبي 40 سنه، والناس كتير عارفاها، وانا كنت عارفاها من زمان على فكره. بس لما نزلت مصر اول واحده طبعا هشتريه، لانه فعلا فيتامين سي. مده السيروم ده 3 شهور، يعني انا اتكلمت عليه كتير، واسيب لكم برده لينك الفيديو تحت عشان لو عايزين تعرفوا تفاصيل عنه اكتر. انا بصحى من النوم واحط على طول سيروم فيتامين سي على بشره جافه، بشره جافه، ما بحطش نقطه ميه. احنا في الشتاء لازم نستعمل ترطيب. انا بقى دي اساسيات، اوكي، لازم هيرونيك اسيد. فانا على طول بعد سيروم فيتامين سي استنى بالظبط ثواني، يعني 10 ثواني 15 ثانيه، وشي بيشربوا بسرعه قوي قوي قوي. ابتدي ابل بشرتي. انا عندي بخاخه ميه بحط فيها ميه معدنيه، تمام، بجيب ازازه ميه معدنيه دي لوشي، خلاص دي بتبقى على جنب كده تحت التسريحه، بستعملها لوشي. ببخ وشي بخيتين 3 وشي يبقى مندي، وابتدي احط الهيرونيك اسيد على بشرتي بتشربه، تمام، لان الهيرونيك اسيد عشان يتفاعل لازم ميه، لان
جزيئات الهيالورونيك بتخزن الميه دي تحت الجلد، فالجلد بيدي ترطيب اكتر وبتدي بامب وبيحافظ على تعابير وش. يعني لو عندك خطوط وتجاعيد، الخطوط والتجاعيد بتقل. يعني انت لو عندك اي ترهل في البشره بشرتك بتشد، ده اسمه ترابط الخلايا. تاني حاجه التجاعيد ما تزيدش. كل ما بترطبي بشرتك كويس كل ما بشرتك هتبقى يعني اطول وقت ممكن من غير تجاعيد، اطول وقت ممكن. طيب دي اول ستيب، فيتامين سي اول ما نصحى من النوم، وبعد كده سيرم هيالورونيك اسيد. وشي بقى بيشرب الميه دي خالص، قبل ما يشربها شويه خلاص بدا حاجات بسيطه، وشي بقى مندي قوي. احط بقى كريم مرطب. بصوا عشان كده انا مش بوريكم الكريمات، انا الكريمات بقصها كده تمام، عشان تعرفوا انا مجربه حاجات كتير قوي، بس انا مشكلتي ان انا بقصها للاخر وبرميها. ده كريم من ديرما اكتيف. اوكي سوري بقى على المنظر، معلش بقى. ده كريم حلو قوي قوي للناس اللي عندهم حبوب قويه جدا جدا وحبوب حيه. ما ينفعش يستعملوا الكريم المرطب ده. انا فين الكريم المرطب؟ ما ينفعش يستعملوا كريم المرطب بالنسراميد والهيالورونيك اسيد، لان حبوبهم حيه. حبوبهم حيه يعني حمراء وطالعه كده بقلوله فيها صديد وحمراء جدا جدا. ما ينفعش يستعملوا خالص ده اي كريم مرطب تقيل في الشتاء. لازم يستعملوا كريم مرطب يهدي، مرطب يرطب في نفس الوقت، وكمان يعني يقلل الالتهابات بتاعت بشرتهم. فسيكا ديرما اكتيف، معلش بقى سوري هحط صورته على الشاشه عشان منظره كده مش لطيف خالص. ده بيهدي جدا جدا للناس اللي عندهم حبوب حيه في الشتاء. الكريم ده الشركه دي على فكره هي عامله الكريم ده بس وخلاص. الكريم ده خطير، ده فاضي وده ماني انا محافظه عليه، بس انا هقص دلوقتي عشان فيه طبعا كتير. دي العبوه الجديد، ده هيالورونيك اسيد كمان 4% نياسيناميد، يعني بيقلل التهابات البشره وبيرطب البشره وبيعملش تحسس ولا بيعمل حبوب تحت الجلد ولا المشاكل ده خالص. طيب ده نستعمله ازاي؟ وشك طبعا قبل ما ينشف، قبل ما ينشف احنا عايزين نحافظ بقى على الترطيب، ترطيب مضاعف، لان ده فيه نسبه هيالورونيك اسيد، فنسبه هيالورونيك اسيد لازم وشنا يكون مندي، بس مش فيه ميه، يعني مندي كده خلاص قرب ينشف. ناخد حبه من الكريم نوزعهم على بشرتنا كله يبقى تمام تمام. بعد كده نستعمل طبعا كريم العين، وده حلو استعملته تحت عيني رهيب. لو انت لسه ما جبتيش كريم عين، بس لو انت متاح عندك كريم العين عندك النوعين دول. النوعين دول انا بحبهم قوي قوي قوي. طبعا ده استعمليه بالليل اوكي، لو انت بس ايه ما عندكيش قابليه تستعملي كريم عين الصبح والجو ده الواحد بيبقى مستعجل، ممكن تحطي الكريم المرطب ده تحت عينك، ده جميل جدا جدا جدا. بالليل بقى تستعملي كريم بتاع الريتينول اذا امكن. لو ما امكنش عندك الكريم ده بتاع العين، انا بستعمله الصبح وبالليل دلوقتي، ده الروتين بتاع الشهر ده تمام، الروتين اللي انا بجربه الشهر ده، فده عجبني جدا وشكله هيكمل معايا بعد كده لانه حبيته جدا. بيرطب تحت العين، بيخفي الخطوط، كمان الهالات بيفتح الهالات قوي قوي قوي. تاني حاجه بحس تحت عيني مشدود، تحت عيني منور، معرفش ده عاجبني جدا جدا وبحبه جدا جدا جدا، واتكلمت عليه تقريبا في كل فيديو. الناس اللي متابعيني اكيد حافظين الموضوع ده. انا بعشق الكريم ده. دلوقتي بعمل ايه بقى؟ انا برجع بقى على الساعه 3 4 انا بغسل بشرتي تاني اذا امكن. اذا امكن طبعا اغسلي بشرتك بالغسول، لازم تغسلي بشرتك. واذا امكن ما امكنش خلاص تمام، ما امكنش خلاص. الكولاجين بتاع ايفلين خطير خطير في الشتاء، خطير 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 خطير، بيرطب قوي. ده ممكن في الصيف استغني عنه تمام. الكولاجين اللي فيه وفيه كمان نسبه من الهيالورونيك اسيد. اي نوع كولاجين وبالذات الكولاجين النباتي لازم يكون وشنا مندي واحنا بنحط السيرم زي الهيالورونيك اسيد بالظبط. وشك يكون مندي، وكمان توزعي السيرم وتقعدي تفردي، لان الجزيئات الذهب دي جزيئات الكولاجين الطبقه الخارجيه. هو في 3 انواع من الكولاجين، 3 انواع من الكولاجين ذرات مختلفه. طبعا في اللي بيخترق الجلد، فلازم ندعك وشنا كويس قوي. ما تفرحيش بالذهب ده بيلمع في وشك، ده ذرات كولاجين. لازم تفردي الجزيئات الذهبي اللي موجود في السيرم دي تمام اذا امكن، يعني انا مش بقول اساسي خالص. وبعد كده بتستعملي الكريم المرطب على وشك كله. انا بنام بقى الساعه 10، فقبل ما اخش انام بساعه لازم احط الروتين على بشرتي. الروتين بتاع الليل انا بصحى الساعه 7 وبنام الساعه 10. تاني حاجه عايزه اقول بس مهمه عليها، انت قبل ما تنامي بساعه على الاقل عشان انت بشرتك تتغذى بكل المكونات اللي هتحطيها من الروتين بتاع الليل. انا مش بغذي المخده، انا بغذي بشرتي. اول حاجه بنغسل بشرتنا كويس جدا لمده دقيقه برده، لان طبعا حاطين كريمات دي ننشفها خالص تبقى ناشفه جدا جدا جدا. نحط سيرم الريتينول على بشرة. طبعا انا اتكلمت على انواع الريتينول، وده فيديو في كل انواع الريتينول كل درجاتها، ولو انت مبتدئه في الريتينول تبتدي امتى، واحسن الانواع وافضل الانواع واوحش الانواع اللي تبعدي عنها. اوكي كل حاجه بالتفصيل. بس انا هتكلم النهارده لاي واحده مبتدئه انا بعمل ايه بالظبط عشان ركزي معايا. اول حاجه انا بستعمل الريتينول على بشرتي، على بشره جافه خالص، واستنى بالظبط 10 ثواني 15 ثانيه. ابتدي احط البيبتايد من الاساسيات. انا بستعمله كمان
الصبح، بس انا ما اتكلمتش عنه في روتين الصبح علشان في ناس هتقول ده كتير قوي وانا ما عنديش القدره اعمل كده. انا بقول لكم الاساسيات، بس انا شخصيا انا بستعمله الصبح وبالليل. طيب دلوقتي روتين اساسي من ضمن انواع السيرم، لو ما عندكيش قدره تستعمليه الصبح وبالليل علشان طبعا غالي، هو مش رخيص، هو غالي، فتجيبيه وتستعمليه بالليل بس زي الريتينول. الافضل ليكي لازم تدخلي البيبتايد في روتينك وتبتدي تستعمليه. صدقيني لما تلاقي نتيجه منه حلوه هتدخليه الصبح وبالليل. فانتي وحسب ميزانيتك، انا عندي اسمح استعمله الصبح وبالليل، انتي حسب ميزانيتك. انا بقول لك بمنتهى الصراحه، قادره تجيبيه جيبيه، مش قادره تجيبيه انا كفايه عندي الريتينول عشان ده اساسي من الاساسيات. بس ده برضو في نسبه كبيره من البروتينات والكولاجين، في حاجات كتير قوي قوي الفتره الجايه هتسمعي عنها، فلازم تبتدي فيه من بدري لو تقدر. ده بحطه بعد ده، بس ده عشان فيه كولاجين وفي نسبه من البروتينات وفي نسبه كمان من الهيالورونيك اسيد، لازم يتحط على بشره من الدم. خلاص انا كده عندي تمام. انا بالليل كمان عشان انا بحب البشره تكون مترطبه قوي، بس ده مش الزام عندك، انت مش لازم تعملي زي بالظبط. انا بستعمل سيرم الهيالورونيك اسيد بالليل، يعني انا بستعمل الثلاثه دول كمان بالليل. تمام، الريتينول، البيبتايد، وكمان الهيالورونيك اسيد. انا بشرتي بتكون منديه، بحط 2 من البيبتايد اوكي و2 من الريتينول على بشرتي واعمل كله مع بعض. انا بقول لك الصراحه، انا مش بكتب عليكي، دي الحقيقه اللي انا بعملها. انت لو مش قادره تجيبي البيبتايد، انا كفايه عندي دول الهيالورونيك اسيد والريتينول، دول في فصل الشتاء. انا في فصل الصيف انا ما بجيبش الهيالورونيك اسيد خالص. انا ممكن استعمله حاجات موضعيه، يعني في الكريم ممكن استعمله جل، ممكن استعمله اي حاجه بعرف احافظ عليها ازاي، بعرف اديها الترطيب بتاعها ازاي. بس انا في الشتاء مش بعرف احافظ عليها، كسلانه اشرب ميه كتير، كسلانه كل الحاجات دي، بس لازم احط على بشرتي الحاجات اللي هي محتاجه. فده بالنسبه لي اساسي اساسي في فصل الشتاء. ده ايفلين، ده احسن هيالورونيك اسيد جربيه في حياتك. طول اليوم بشرتك مترطبه، طول اليوم هتمسكي بشرتك كده تحسي نفسك في الصيف. انا بحب بشرتي مترطبه كويس. كل ما بشرتك مترطبه صدقيني هتلاقي حاجات كتير مش موجوده، على طول شكلك اصغر، على طول مفيش تجاعيد، على طول مفيش مشاكل للبشره، قشرتي ضحكتي مفيش علامات في البشره، لان في ترطيب وفي مرونه. لما بتقشري جلدك بيرجع زي ما كان. تخيلي انت بتكشري بتعملي تعبيرات بوشك ومتضايقه وغضبانه وبتضحكي ووشك ناشف، اللي هيحصل تجاعيدها هتبقى غويطه وهتبقى عميقه وهتبقى عندك خطوط ابتسامه وهتبقى عندك خطوط تحت العين. كل ده بسبب قله ترطيب البشره. انا لازم ارطب جوه، يعني الثلاث طبقات اللي جوه غير الطبقه الخارجيه. الطبقه الخارجيه عليها كريم مفيش مشكله، بس لازم ارطب جوه عشان ما تبقاش التجاعيد عميقه. فده احسن هيالورونيك اسيد انا جربته. كريم العين اساسي بنستعمله برده بالليل، بس انا بعمل حاجه دلوقتي جديده وطلعت حلوه جدا وعجبتني قوي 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 قوي. انا بعمل ميكس ما بين الكريم بتاع ايفا والكريم بتاع الهيالورونيك اسيد. ده مش لازم تعملي زي خالص، انت ممكن تستعملي ده بس. كريم بتاع ايفا 50 بلس، قد ايه بيشد وشي، قد ايه بيفتح البشره، قد ايه في 3 انواع من الفيتامين مهمين جدا جدا للبشره. انا بعمل ميكس ما بينهم. على فكره هو بصوا خلصان ولسه الاوردر ما جاليش، واول ما يجي ان شاء الله اصوره لكم، لان انا طلبت منه 5 عبوات انا مفتريه قوي ان في تخفيض حلو. يعني اجيب الواحد ب 180 ولا اجيب الواحد ب 250؟ اكيد 180. جبت 5 طبعا في البلاك فرايداي، وكمان جايين لي ومعاهم عينات مجانيه هصورها لكم ان شاء الله على بشرتي ورقبتي. وخلاص واخش بقى ايه، استريح شويه كده، اقعد ساعه في السرير ما بتحركش. انا بقعد ساعه كده في السرير. ده اللي بعمله لبشرتي. اللي بعمله بقى لشعري، عشان الشعر في الصيف غير الشعر في الشتاء. الصيف ليه حاجه تانية خالص، ما ينفعش نستعمل حاجه تانية بنستعملها في الصيف هو اللي نستعملها في الشتاء. احنا شعرنا بنغسله كل قد ايه؟ بنغسله كل 3 ايام او 4 ايام مره، انت حسب نوعيه شعرك. في شعر دهني بيغسل يوم ويوم لا. في الشعر بتاعنا الاغلبيه كلنا شعرنا جاف وهايش ومتقصف وبايظ وما بيطولش. المشاكل دي كلها احنا بنأخر الحموم بتاع شعرنا، بس لازم ناخد شاور كل يوم. انا لازم اخد شاور، ما اقدرش. شعري اوكي بلبس بونيه واغسله كل 3 ايام او 4 ايام مره، وساعات 5 ايام. لو لقيت شعري ناشف جدا وبايظ بعمل الحركات، بس ما تطولوش، الموضوع صعب. انا كل 4 ايام والخامس ببتدي اغسل شعر. بستعمل السبراي بتاع تويست اند جو، تمام، بس يوم ويوم لا، يوم ويوم لا، عشان يقلل تساقط الشعر، لان انا شعري بيتساقط كتير قوي قوي في فصل الشتاء. لقيت لي بديل بقى وعجبني. طبعا لما بجرب حاجه بقول لكم. هي لسه مخلصه العبوه، حلو قوي، سعره قليل جدا جدا جدا. ده حلو قوي، سبراي للشعر تحفه، بيطول الشعر، بيتقل الشعر، بيقلل القشره بتاعه الشعر اللي بتطلع في فصل الشتاء. لان هتحسي مع الوقت لو انت مش بتغسلي شعرك بانتظام وبتاخري مواعيد الشاور بتاعك، هيبتدي شعرك يطلع قشره لو مش بتفردي السيرم. السبراي ده لو انت بتستعمليه على فروه راسك وما فردتهوش كويس هيطلع لك قشره.
في مكونات كتير قوي، في جوجوبا اويل، ارجان اويل، فيتامين اي، بايوتين، اكراتين، في حاجات اللي مكون بيها شعرك اصلا، ودي عجباني قوي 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 عشان الناس طول الوقت بتقولي ده غالي عايزين بديل لده. طبعا انا ما سكتش، بس انا بقعد اجرب في السر، مش عايزه اوعد حد وفي الاخر يقول لي هو فين اللي انت قلتي عليه وكل الكلام ده. لما بجرب حاجه بقول لكم اكيد فعلا ده احلى منه بكتير، بيطول الشعر بسرعه جدا، بيحسن الشعر بسرعه جدا، وانا شخصيا هروح اشتري تاني. انا اشتريته من صيدليه مصر. انا في الصيف انا طبعا الشعر الناشف والهايش والبايظ وفي حاجات كتير، وانا شخصيا بصبغ شعري وشعري متقصف وهايش، لازم في فصل الشتاء نستعمل كريمات. كل ما يكون شعرك ناشف كل ما تستعملي كريم، كل ما يكون شعرك ناشف وتستعملي سيرم هتقعدي ساعتين وشعرك يرجع ناشف تاني. دول اللي انا بستعملهم دلوقتي. الفتره الجايه انا شاريه كميه حاجات للشعر مش طبيعيه. الحاجات دي انا مجرباها الفتره اللي فاتت، يعني بصوا السنه اللي فاتت واللي قبليها، بصوا على طول على طول. فجمعت لكم كل انواع الروتينات للشعر، يعني روتين للشعر يحل لك كل مشاكل في كل حاجه. انت بجد هيحصل لك حاله ذهول، من بلسم لامبولات لكريم، كل حاجه فيه. حتى الماسك بتاع الشعر اللي انا اتكلمت عليه، ماسكات الترميم للشعر، بتقولي لي انت بتجيبي الماسكات دي منين؟ كل حاجه ان شاء الله. تعالي الجرس كده دلوقتي علشان يجيلك اي اشعار على طول باول فيديو انزله، لان الفتره الجايه في حاجات كتير قوي قوي للشعر انا حوشتها كده. انا دلوقتي جايه اتكلم على فصل الشتاء، ده في فصل الشتاء بس. تاني حاجه مهمه لازم تعرفوها، احنا بناخد شاور في الصيف اسرع بكتير وشعرنا كمان بينشف كتير، فلازم نحتاج ماسكات مختلفه وبنحتاج روتين مختلف. بصي الشتاء لازم ترطيب مضاعف. الصيف على الاقل بنشرب ميه، في ترطيب في جسمنا وفي ترطيب في شعرنا. شعرك ده زي الزرع لازم ترطيب، ما ينفعش تحطي عليه السيرم خالص وانتي ما بتشربيش ميه. السيرم ساعه او ساعتين، انتي بنفسك لو مجربه هتقولي لي تحت في الكومنت عندك حق، ساعه وساعتين هايش وناشف كل الحاجات. اهم حاجه في خطوات الشعر لازم تستعملي ماسك كل اسبوع، ماسك للشعر كل اسبوع. ارخص حاجه ايه؟ ارخص حاجه، وارخص حاجه كمان ملك تحفه، بيرطب الشعريه ترطيب، بس لازم تسيبيه على شعر اقل حاجه 3 دقائق اقل حاجه. الكريمات اللي انا بستعملها، بستعمل اكراتين طبعا في الشتاء بنستعمل اكراتين لان شعرنا بيكون ناشف جدا جدا، فمحتاج ترطيب مضاعف بالترطيب اللي موجود في شعرنا. احنا شعرنا فيه ماده البيوتين وماده الكرياتين، دي مكونات اساسيه في الشعر، فاحنا بندي الحاجات الاساسيه لشعرنا. طبعا انا بستعمل ده بعد ما بخلص الشاور على طول، ده بالافوكادو، بزيت الافوكادو، وكمان زبده الشيا ومجموعه زيوت مرطبه. ده جميل جدا اول ما تخرج من الشاور بس. بعد كده بستعمل ده كل يوم، او بستعمل بتاع ايفا ده هو الرجالي طبعا، بس انت لو ما بتحبيش الريحه بتاعته حطي حته من ده وحته من ده زي ما انا بعمل كده، وبعمل الاطراف. انا باكد على طول على الاطراف، الاطراف لو اتقصفت الشعريه بتتقسم نصين، ودي حاجه انا بكرهها جدا، فانت خدي بالك من كل حاجه. انا ما اتكلمتش بقى على كريم الشمس نهائي. كريم الشمس اللي انا بستعمله دلوقتي انا مكسوفه بس اطلعه عشان اصلا 3 قطع مش قطعتين، 3 قطع، فمش عارفه اطلعه لكم ازاي. بستعمل كريم التفتيح وكريم الشمس، الاثنين في بعض اللي اتكلمت عليهم، فيكشن اللي انا لسه متكلمه عليه امبارح، ده صوره الكريم اللي انا بستعمله. بس انا اسفه مش هوريهولكم عشان مكسوفه قوي يعني انا مكسوفه قوي، وحتى الناس اللي بتبعت لي على الخاص انا اسفه على صور الحاجات اللي يعني بوريها لكم، لان انا حاجاتي مبهدله. يعني انا عندي حاجات، فمثلا ايدي بتبقى على وشي ايدي بتبقى فيها ماسك، فانا عايزه ارد عليكم على طول، فبهدل العلبه ماسك وانا بصور لكم. انا فظيعه يعني، فحقكم عليا لو انا الحاجه عندي مبهدله شويه كتير، عشان الناس اللي بتبعت لي كتير قوي على الفيسبوك والانستجرام عايزين ماسكات وعايزين حاجات، وبصور لهم من عندي واوريهم من عندي كده. اشوفك بقى على خير الفيديو الجاي. ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، اشتراك في القناه، فعلي الجرس عشان يوصلك اي فيديو جديد. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. باي.